c'est-à-dire يقول لك انا قبايلي هذا عربي هذا الشاوي ما نقدروش نتعايشوا. Alors que le problème est plus profond. C'est-à-dire le problème il n'est pas lié seulement à la langue. تعايش اي من اخويا نهضروا على la langue, على la religion, le comportement, l'éducation, la liberté. C'est-à-dire انت ماكش مسلم disons mais راك algérien انا مسلم نقدرك ونحترمك راك جزائري قضية تاع الدين كاين ربي سبحانه اللي يحاسبنا لقينا رواحنا عايشين في بلاد وحده ماشي لافوت تاعك ولا لافوت تاعي لقينا رواحنا دي زالجيريان on doit se respecter نتقادروا كيما لقينا رواحنا On doit se respecter mutuellement. mutuellement le problème منين جا البروبليم هذا c'est l'absence de la justice غياب العداله. نقول لك كيفاه. انا actuellement je vis au Canada انا عايش في كندا. الله يبارك. يبارك فيك. نديك ان اكزومبل تاع الجزائر. لو كان لا سوسيتي الجيريان تجي لهنا لكندا يموتوا كاع نموت يتسمى هنا كاين اللي لايك كاين اللي ميزولمان كاين اللي كريتيان كاين اللي كاثوليك. الطفله تمشي تلقاها تمشي عريانه دو بياس حتى واحد ما يهضر معاها. تلقى مرا لابسه حجاب حتى واحد ما يهضر معاها. تلقى واحد يمشي في الطريق ويشطح نورمال كاينين هنا يمشي يغني مي يعني شوف كاين حاجه القانون فوق الجميع. لا لوا au-dessus de tout le monde. كي تيباسي ليميت تاعك تخلص والله لو كان تكون انت هو تريدو انت هو tu payes mon ami. سي اوف البلاد في بلادنا في الجزائر هذا هو لو بروبليم. انا كنظن صح وليدي برك ربي يحفظهم ان شاء الله. في الجزائر هذيك الساعه في الجزائر لو بوفوار اون ا فولو سا حب هكذا من 62 ورواه هو الى كيفاش نقولوا الى انجكتي سيت ايديولوجي بين الشعب بومدين بون ما 62 ورواه الجزائر مدلك باك يعني اكزومبل تاع العقيده. الجزائر سياسيا نعتبر الجزائر دوله مسلمه ولكن بلاد مسلمه. انت وانا كاع عندنا واحد في لافامي يشرب كاع عندنا واحد يروح لكباري كاع عندنا واحد بون ماشي فهمتك ماشي ايوا زعما سي جوست ان اكزامبل ماشي ايوا اي خالك عمك جارك بصح ما تهضرش معاه وكي تشوف واحد بعيد عليك ويسكر هو ماشي حق عليك. كاين دي كباري في الجزائر كاين دي بار كاين ونتقبلوهم نورمال بصح كي يديرها واحد بعيد عليك يغيرك الحال كيفاش هذاكم منا زعما كيما قلت 62 رواح لهنايا الجزائر مخلطه لا ماشي لا فيها كلش فيها المسلمين فيها الكفار فيها الجوامع فيها لي بار فيها لي ديسكوتيك وما درنا ما نورمال. سيتادير ما حبيناش نتقبلوا نلعبوها زعما ما حبيناش نتقبلوا الواقع الجزائري نتهربوا نلعبوها مسلمين. الوسخ داير التاريخ الوسخ الرشوه السرقه الحقره هذه صفات المسلمين. اسكو صفات المسلمين هذا نو لعبوها حنا نتهربوا شغل الوغ كو لو كان نوليو للحقيقه كل واحد يريح في بلاصتو. انا مسلم اخويا نكتب بروحي هذا جاري جزائري ولا كان في القران باش تكون جزائري لازمك تكون مسلم. هذه ما على باليش بها خويا ربي سبحانه اللي يحاسب. نهضر ثاني اكزومبل تاع الاسلام باسكو في الجزائر كاين دو غران بروبليم هادو سي دي بروبليم انجيكتي بار لو بوفوار
كاين العقيده واللغه، هذا ما كان ليديولوجي اي لا ريليجيون. انت مسلم، هذاك قبالي كافر يسكر من بابا يهودي. انت ولا هذاك امازيغي وانا عربي عداو الاسلام، عداو الله، عداو اللغه العربيه، عداو فلسطين، هاو ايكارتي. لا سي با نورمال، سي با نورمال. كاين تاع جو باس على اوتر شوز. اسمح لي كثرت عليك يا ايمن. اسمح نو يا با سوسي براحتك متوا لاس. نقصر والله صافي ان بون مون جيساي دو تو جويندر مي مرحبا. كاين ان اوتر بلوك لا كونستيتيوسيون. يا ايمن، يا ايمن انا كي كنت في البويره والله يا ايمن لي ماتش اللي درتو مع الامازيغيه، العصا اللي ديتو على الامازيغيه، ما يعلم به غير سبحانه. انا جي بيردو اون اني 95 عقبت الباك تاعي وانا ما قريناش اون اني بلونش البويكوت تاع الامازيغيه. ومن بعد جاو كلخونا بلا كونستيتيسيون لغه رسميه ومنا دان كوتي عجبني الحال باش هذاك راك تسمعوا تما بوطبريره، باش يعرفوا باللي البوفوار هادو راهم يتمسخروا بهم، يتمسخروا بهم سيدي ماريونات سيدي. D'un autre côté, j'ai pas confiance à cette constitution. شو غدوي يجي واحد اخر يقول لك بلع سي بون اقلع. à chaque fois qu'un président arrive et dire la constitution à sa manière et à sa façon, à sa guise, كيما تخرج عليه هو غدوي يجي يقول لك الامازيغيه هذه طبل. Donc c'est pas réconfortable, c'est pas rassurant, c'est pas rassurant. Le problème نزيد لك هذه باش نخليك نخلي لا بلاص لي زوتر انترفونون. يا ايمن اخويا والله جي بلان دامي ايسي او كندا، كونت كي نهضروا هكذا على السياسه يقولوا لي فوزيت بيسيميست. قلت لهم نو، سي ان كونستا، سي ان كونستا. لا بروف الشعب الجزائري كاين حاشا لي ما يشتهلش، كاين طبقه غبيه يامنوا بزاف. كي خرجنا في الحراك هي الحراك طاب دولة جزائرية جديدة منهم، وكاين اللي امنوا شغل يامنوا بالغولة. 5 دقائق داروا عليهم الامازيغيه المرسمه كي اسمو هذاك عماره بين صباع لا بان تاع ويحيى نقصوا لهم كاع، يجي نهار يخرجوا كاع، والله غير يخرجوا كاع. والله غير عيط لي البارح واحد صاحبي قال لي جا منها وحق وديبي دو الحرج. قلت له شوف، قلت له هذو راهم يدخلوا الحبس كاع يطلقوه سي لا بودر اوزيو باش هما يجيساي دو سو ريبلاسي، دو سو ريبوزيسيوني، دو سو ريكونستالوير، دو سو ريجينيري. باش اونتر طون يلوحوا هذاك العظمه للشعب هم وكاين على بالهم عندهم الاربعه تاعهم ما نهضرش عليهم هذا. مي pour qu'il y ait un changement ايمن اخويا سي با كيسيون دو بيسيميزم ولا ça va être dur, ça va être dur. Je suis tout à fait d'accord. Surtout انت احنا الشعب تاعنا il n'est pas encore mûr pour avoir cette démocratie. السمانه اللي فاتت شفت واحد كيلعب في مستغانم راح يكسر في لي بون تاع البارك، يرحم باباك. وبعد ما تقدرش تكوريجي لو مال بالمال، تجاوز طيحوا قدامك والله كان لا بوليس تكي بهم بالك ومنهم يكسر لي سير. سي لو مونك دو سيفيزم. ما يعجبكش واحد روح ضربه بالموس. نو سي با بريف. نولي على هذاك الروسي ولا اسمه هذاك اللي قاعد يبرر خونا سمير. ايوا خونا سمير هذاك مسكين على لاشين. جاب لي ربي جي كومبري ابري سكين فولي دير واش كان حاب يقول. نورمالمون كاين يهضر على لو بوين ان بوين تري امبورطون سي لا سي لانفونسيون، سي لا كرياتيفيتي، لا كرياسيون سيدير لي زانفونسيون، الاختراعات والاكتشافات. هو دان كوتي il a une certaine il a un peu il a dit quelque chose de vérité. En Chine tout est contrefait, كلش il a contrefaçon. Mais حبيبي non, personne ne peut rivaliser avec la Chine actuellement. حتى واحد. انا جو لو كونفيرم عندهم مليار، لو كان يصدموا علينا بالسلاح جبنا بريدين. اضربهم بهم اتوميك. شحال تقتل
50 مليون 100 نقولوا 100 مليون على فوا مليار اخويا يصدموا يجيو مليار و لنا 300 مليون. والله يجيو عافين يلحقوا لنا يقريو علينا يوليو. Actuellement, Ayman, il y a deux trucs qui font les forces des pays. C'est la masse populaire et l'arme bactériologique. الله اللي راه يضوك حنايا في ابار سا يكون عندك البترول، يكون عندك بوصبع الازرق، يكون عندك الطياره. راح تشبك ايمن والله راك حمله. تعرف واش معناتها حملك؟ ولا ما سمعتك؟ تعرف واش معناتها حملك؟ لا ما نعرفش. لا بالقبائل يا حملك ما مشاو يا حملك شي كي جو زادور. ربي يجازيك ان شاء الله وسي ريسيبروك. Oula, ça me fait un grand plaisir d'être en direct avec toi. Vous faites un travail très très. Oula, ici je travaille au ministère de la Santé. الله يبارك Donc كاين الديكالاج horaire. Oula, de temps en temps يدخلوا avec des collègues, يلقاوني مكونيكتي معاك في البيرو تاعك يقول لك مي جامي كاش كو تو في لا وانا داير درافو تاع الامازيغيه هذيك تاع الدرافو بربر في ليزيكرون تاعي. Donc je regarde ce monsieur-là, il est en train de défendre notre cause berbère. C'est très gentil de votre part. Merci infiniment pour votre participation et je vous souhaite une excellente soirée. Au revoir. Salam alaikum.